المتحدة، راح نطلع للخارج، راح نعوف بيوتنا وجهالنا واولادنا وعرضنا نعوفه، ومن هاي السيطرات ومضغوطين علينا مختنقين. عمي ما نريد العراق، بيناتنا محمد العراق ما نريده، عمي احنا مو عراقيين، عمي طاعين، عمي ما نريد العراق، بلوى هي بلوى، بعد ما نريد العراق، ما نريد العراق.